للاسف قطاع التعليم كيغرق من شحال هذه، ونحن ننتظر من سينقذ هذا القطاع من الغرق. لكن للاسف الناس اللي اختاروا هذا الوزير هذا بغاو باباه يزيد يغرق اكثر. للاسف ما باغينش التعليم يتقعد نيشان. الى اللقاء. واللي مهم هو هذا تعميم التعليم الاول راه غادي بوتيره مرتفعة بفضل الاجراءات اللي خدتها الحكومة. تنطلق كنشكر السيد النائب المحترم على طرح هذا السؤال. السيدة، انا في الحقيقة استغرب من السيد الوزير، يعني بعد ما تفوليه في الاذن ديالو كيجاوبني عوض فاش يجاوب السؤال اللي تطرح من بعدي كيجاوبني انايا في الوقت اللي راه السؤال ما جاوبش عليه في الحقيقه، وما عطى حتى شي توضيحات للسيدة النائبه اللي جات من بعد ديالي. لهذا كنستغرب، كنتي تجاوب بلاصتو السيد الوزير، السيد الوزير المكلف بالعلاقات مع البرلمان كنتي تجاوب.